ان شاء الله راكم كامل بخير. اليوم جيتكم avec une nouvelle vidéo اللي ces derniers temps elle a été très demandée، اللي هي كيفاش عندي اسنان بيضاء ولا ما هو سر بياض اسناني. ولا قبل ما نبدا في la vidéo directement نقول لكم بلي نهار درت les swatchs تاع les rouges à lèvres كاين اللي بانوا لهم سناني حاشاكم voilà ils sont voilà بيوضه يعني، وكاين اللي كي كنت حاشاكم فمي وين نديرها هكذا ال rouge à lèvres شافوا وقالوا لي سنانك وعندك زوج سوسات وروحي داويهم. Je tiens à vous dire البنات que هذاك ماشي سوسات، بان لكم لونهم كحل mais هو en vérité لونه فضي، هذاك c'est un plombage بال plomb، يعني plombage ماشي بيض، plombage بالرصاص. كاين اللي رصاص fondu voilà، كاين les dentistes اللي يديروا ب le plombage هذاك le blanc، mais هذاك le blanc généralement يطيح مع الماكلة ولا parfois مع chewing-gum. Donc انا j'ai préféré ندير un plombage تاع le plomb، c'est pour ça بالك بانت لكم كحلة مع la lumière voilà. Donc اسناني يعني ماشي سر كبير، وكاين اللي يقولوا لي peut-être normal ماشي بيوضه بيوضه، mais كاين اللي يبانوا لهم بيوضه، انا يبانوا لي يعني عادي. Mais راح نقول لكم quand même يعني واش نستعمل. Alors النصيحة الاولى اللي نعطيها لكم انه من المستحسن تستعملوا une brosse électrique، يعني فرشاه كهربائية استر voilà. هاي ليك انا عندي هذه اللي تتباع في le site Amazon، mais نتوما عندكم plusieurs، ماشي شرط تشرو الغالية فيهم، mais من الاحسن الفرشات الكهربائية خير من الاحسن من الفرشات الكلاسيكية، parce que الفرشات الكلاسيكية كي تقعدوا تحكوا وتبروسيو les dents ديالكم تجرح لكم اللثة ديالكم، c'est que cause حاشاكم كي تشلوا فمكم تصيبوا الدم. Mais هادي jamais jamais بليت نستعملها ما نجرحت اللثة ديالي، en plus تنيتوايي des places parce que هي تمشى وحدها، ماشي كيما ال brosse à dents حنا حتى نعياو وحنا نديرو هكذا هكذا. Donc هذه النصيحة الاولى. نصيحة deuxième ستار انه ما لازمش تغسلوا اسنانكم اكثر من زوج خطرات في النهار، يعني كي تنوضوا الصباح وقبل ما ترقدوا في الليل. انا هذه اللي نديرها généralement. علاش؟ Parce que كي تغسلوا اسنانكم plusieurs fois par jour c'est pas bien. السبب اللي هو انه عندنا بكتيريا، c'est une bactérie protectrice، يعني بكتيريا تحمي الاسنان ديالنا، وإلا قعدنا نغسلو في الفم ديالنا tout le temps tout le temps tout le temps راح تقضيو على ديك البكتيريا اللي تحمي، وراح يصراو لكم نزيف. ولا انا كنت par exemple نغسل بزاف au début كنت ما نعرفش، و le bain de bouche كنت نستعملو plusieurs fois par semaine، حتى ولات حاشاكم نصيب هنا نفخ في اللحمة منا ولا نفخ في اللحمة الفوقانيه. كي رحت عند dentiste قال لي voilà ما لازمش ديري tout le temps ni la brosse à dents ni tout le temps le bain de bouche. Le bain de bouche تحبوا ديروه une fois par semaine ما تزيدوش. نصيحة troisième اللي نقدر نعطيها لكم انه تاخذوا كمية من الملح والليمون، شوية ملح من قسم غرفة صغيرة واربعة ولا خمسة قطرات تاع الليمون. من المستحسن يكون الليمون الاخضر ماشي الاصفر، يعني القارص الخضر ماشي الازرق الاصفر pardon، بغيت نخلط في les couleurs. و ديروهم في la brosse à dents ديالكم و vous brossez les dents تاعكم، بصح ما ديروهاش اكثر من مرة في اسبوعين، يعني مرة في 15 يوم، ما ديروهاش اكثر من هكذا، يعني تولي عندكم deux fois par mois، يعني مرتين في الشهر تستعملوا هذه الوصفة. معروف انه الليمون يبيض ويحافظ على اللمعان تاع الاسنان. Donc هذه النصيحة اللي نقدر نعطيها لكم. النصيحة الاخرى انه تستعملوا le fil dentaire، يعني الخيط تاع الاسنان. هاوليك غلقته ما قدرتش نحلو، اللي هو هاوليك كيفاش يجي، هاوليك le fil تقطعوا par exemple un morceau، نقطع لكم je vous montre un exemple، حاشاكم وديروا هكذا. Déjà هو مخدوم ب un produit spécial تاع dentifrice، تصيبوه يتباع عند les pharmacies voilà. ديروا حاشاكم هكذا، parce que علاش هكذا لداخل حاشاكم؟ علاش؟ Parce que parfois pardon ال brosse à dents ما تلحقش لهنا للداخل، surtout كي ناكلو par exemple الدجاج، si vous faites attention même تبروسي وتصيبو هنا عفايس، ولا ناكلو حاجة فيها par exemple اعشاب خضوره. Donc هذا le fil dentaire الحاجة اللي ما تقدرش تنحيها la brosse à dents ينحيها هذا le fil dentaire voilà. والنصيحة الاخيرة بالنسبة لبياض الاسنان هو انه تشربوا بزاف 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 الماء، لانه الماء يحافظ على صحة الاسنان ويحافظ على اللثة ديالنا voilà. Donc هادو هما نصائح فيما يخص اللي تحب زعما تحافظ ولا تبيض اسنانها مع الوقت، ما راحش يكون النتيجة من النهار الاول، ça c'est sûr. حبيت نوريكم انا la brosse à dents، pardon، dentifrice اللي نغسل بها هي هذه تاع le charbon، جاية لداخل كحلة هاي ليك. في الجزائر ما علاباليش، normalement كاينين يتباعوا partout، mais انا هذه شريتها في Action، mais malheureusement elle est plus disponible، donc راني نشح عليها. والنصيحة الاخيرة نعطيها للبنات اللي par exemple في الاعراس يحبوا زعما كي يتصوروا ولا كامل نحبوا نتابيو la pose، نحبوا سناننا يبانوا بيوضه. النصيحة انه même الا كانوش سنانك بيوضه وتحبي يبانوا بيوضه في التصاور، ما عليك غير un rouge à lèvres يكون très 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 foncé، احمر ولا بوردو ولا un bon bon marron ولا كيما هذا par exemple، باش يولوا سنانك كي تضحكي يبانوا الله الله. Donc هذا هو المحتوى تاع الفيديو تاع اليوم. قبل ما نغلق الفيديو راح نوري لكم واش لحقني من le site Octoly. Alors le premier produit m'a été offert من la marque Merci Handy. هاليك جاية une pochette هكا holographique، والداخل فيها un gel désinfectant، فيها une crème pour les mains، voilà، et en dernier فيها مرايا، هاي كيفاش جايه. Donc هذه c'est une édition limitée تاع Merci Handy، c'est une édition، pardon، édition unicorn، voilà. Donc هذه ما راحش تكون disponible tout le temps، donc يجيبوها يبيعوها يامات ومن بعد c'est bon، sera plus disponible. Le deuxième produit اللي لحقني هو هذا le masque تاع Sephora اللي مخدوم بالكيوي، c'est un masque à modeler. واش معناتها masque à modeler؟ معناتها هما يعطوا لكم غير la poudre لداخل، voilà، ودايرين لكم شحال لازم ديروا من الماء، voilà. Donc هاوليك la poudre هنايا، والماء لازم تلحقوه هنا وين مكتوبة stop وتحبسوا، après ديروه في وجهكم وتخلوه من 10 الى 15 minutes وتغسلوه، voilà. Quoi d'autre؟ هذا c'est pour le visage، c'est tout، يعني ما تقدروش ديروه في une autre partie. Mais ماشي ما عجبنيش بزاف، mais شغل le pot كبير و la poudre شويه، je vois pas vraiment، زعما كنعمروه شوية اكثر، mais bon معليش، c'est gentil، حاجة gratuite ما نقولوش عليه. وهذا كي تعمروه حتى لهنا بالماء يدير لكم قيس استعمالين، pas plus. Donc هذا le deuxième. Le troisième produit اللي لحقني اللي هو من la marque هذه Saturday Skin، هاليك، c'est nouvelle marque هذه اللي خرجت في les marchés. Donc واش عطاوني؟ عطاوني هنايا une crème hydratante، يعني كريم مرطب، وهنا عطاوني un contour des yeux هنا، يعني باش نرطبوا les contours des yeux، وهذه la dernière for your hand، هذه c'est une crème pour les mains، voilà. J'adore le packaging، il est magnifique. لحقني تاني من le site Octoly هاد le produit qui m'a été offert من la marque Caron. J'adore la carte اللي بعتوها لي، وهاي لك la boîte، elle est magnifique. واش فيها لداخل؟ Donc فيها un petit kit هكذا، une pochette هكذا en cuir، فيها 3 pinceaux، voilà. وتاني لحقتني هاد la magnifique poudre، شوفوا شحال شابه، c'est une poudre pour le visage، voilà، هاي اللي كيفاش تجي، فيها هنايا le petit pinceau pour appliquer و la poudre هاي لك كيفاش تجي. J'adore، j'adore، ça sent la rose، مخدومة بالورد، voilà. Donc l'odeur est très très claire، باينه، وجاية فيها هاد la pochette، يعني par exemple كي تروحوا باش تحطوها في ال pochette تاع المكياج تاعكم وتخافوا زعما تقشر لكم ولا، تحطوها هنايا في la pochette ديالهم. Donc merci à la marque Caron، merci à la marque Merci Handy et la marque Sephora. Sinon لحقني تاني هاد le colis، ماشي، plutôt هاد le produit ماشي من Octoly، c'est une dame qui m'a contactée sur Instagram، c'est la marque Ocaran. هادي c'est une nouvelle marque qui a débarqué en France، راهي تتباع عند Sephora pour le moment. C'est une routine pour le visage et les cheveux، مخدومة à base de، vous allez être étonnés، à base de cannabis، voilà، القنب الهندي entre parenthèses. Alors هنا واش عندي؟ هنا عندي une crème contour des yeux، راني déjà نجرب فيها. عندي هنا for face، body and hair، هذا c'est l'huile pour le visage، les cheveux et le corps. وهنايا c'est une crème hydratante pour le visage. وهنا عطاوني une petite lingette، voilà. و bien sûr دارت لي un petit mot داخل. J'aime bien، واش عجبني surtout في les colis، c'est كي يكتبوا لي les petits mots، parce que يقعدوا لك هكذا souvenir. Donc c'est madame Elise اللي كتبت ليها la lettre. Je tiens à dire merci à madame Elise و merci à la marque Ocaran و merci لكم نتوما على الوقت اللي عطيتوهم لي والمشاهدة ديالكم. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحتكم، نتلاقاو très bientôt ان شاء الله، سلام.